السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في ma chaîne My Space مساحتي. معكم اسماء كالعادة. على بالي هاد المرة طولت بزاف الغيبة، mais من هاد السمانه ان شاء الله رايحة نولي chaque semaine نحط une nouvelle vidéo. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم كامل بخير. توحشتكم بزاف. اليوم ن répondi على كامل les commentaires اللي مازال ما répondيتش عليهم، وانتم دوكا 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 ديروا لي j'aime على هاد la vidéo parce que هبلتني ما جيت نكمل المونتاج. كل ما نروح نهضر يفوت cortège، كل ما نروح نهضر يفوت cortège. الله يبارك، ربي يهنيكم كامل، ما يخلوني ندير مونتاج هذا ما كان. المهم البنات، في la vidéo تاع اليوم كي راكم شفتوا في le titre رايحة نوري لكم les pyjamas تاع الشتاء ولا تاع الخريف ولا حوايج تاع الدار كامل en général راح نديهم معايا في جهازي. كنت طويتهم هادو déjà ودرت لهم الحاشية وخبيتهم في la valise، ومن بعد كي جبتهم واش صرا ما نقولكمش. دوكا تبعوا la vidéo حتى للتالي ونشوفوا كيف كيف. البنات، رايحة نوري لكم كلشي مخلط، pyjama، sweat، robe، fuseau، جبا، pull، كلشي كلشي مخلط. المهم تدو des idées، هذا ما كان. sinon اللي حبت une liste تكون bien organisée، راني دايرة فيديو على قائمة جهاز العروس، هو الفيديو الاولاني كامل في la chaîne تاعي. bon، نبداو. premier article هاد la robe. bon، انا حابة نلبسها comme une robe، اللي حبت تزيد لها fuseau من تحت كيما تحبوا. هذه قماشها vraiment شباب، يدفي بزاف بزاف. وشوفوا يديها ثاني شابين، نحب لي يجوا اليدين هكا مزيرين parce que يدفوا مليح. هذه شريتها promotion من عند واحد البوتيك كان راح يغلق، شريتها ب 1000 دينار. دار كلشي ب100,000، كان راح يغلق هذاك في قليعه، كلشي دار له 100,000. شريت بزاف حاجات عليه، دوك زيدوا تشوفوهم في هاد la vidéo. هكا تشوفوها خير، سقمتها باش تشوفوها مليح. هاد deuxième ثاني une robe كيف كيف، جاية نفس النوع تاع القماش، خيط ولا ما على باليش كيفاش يقولوا له. l'essentiel هاد la robe تجي طويلة حتى لتحتها كامل، les détails اللي فيها بزاف شابين. يديها كيف كيف كيما هذيك الاولانية، يجو هكا مغلوقين يدفوا مليح. هذه ثاني شريتها normalement 100,000. هذه بصح شريتها من Afrique Bazar، ما شريتهاش من هذاك البوتيك تاع قليعه. normalement اكرام كنتي معايا، اذا غلطه في ال prix باينة قولي لي في les commentaires. voilà، ني سقمتها لكم مليح باش تشوفوها هي ثاني. voilà كيفاش تجي من تحت. هذا مكان. هاد الجبة جاية style تاعها traditionnel، مخدومة باليد، شريتها 180,000. القماش تاعها تاني جاي شوية خشين وسخون، يدفي مليح في الشتاء. على بالي راهي مكرفصه بزاف، حوايجي كامل راهم مكرفصين، راهم في حاله مساكن. voilà كيفاش تجي. هذه مخدومة بال crochet، بال crochet normalement بال crochet. نخلط بين ال crochet و les aiguilles وهاد الصوالح. l'essentiel voilà كيفاش تجي، حاجة traditionnelle وشابه. كيف كيف سقمتها لكم مليح باش تشوفوها bien. كاين هذه ثاني من عند هذاك البوتيك اللي كان داير promotion. هذه ما تمدولهاش 100,000، بزاف شابه هايلة. قولي لي كي تحطيها لنا تقولي لنا بزاف شابه. باينة ما نشريش حاجة ما تعجبنيش. voilà كيفاش تجي قماشها كيف كيف هذاك اللي يشبه الخيط ولا مانيش عارفه كيفاش يسموه. l'essentiel كيف كيف 1000 دينار. la même chose سقمتها لكم مليح باش تشوفوها. voilà كيفاش تاهي. aussi كاين هذا البونطالون هذا مدته لي اختي يعطيها الصحة، مدت لي بزاف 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 حوايج من عندها. هاد البونطالون هذوك اللي يجوا من داخل مقطنين، من برا يجوا مقطنين. هذا vraiment خشين تاع الشتا، ما كاش كيفاش كامل تدوروا به في الصيف، خشين بالبزاف. نسي نوري لكم كامل les détails تاعو. voilà كيفاش يجي لداخل، على بالي تكونوا شايفينهم هادو، ما كنتش دايه منهم، مزية جابت لي واحد parce que انايا بسلامتي ماشي غير نبرد برك. هذا البنات normalement يدير 120,000. وهذه عشقي الابدي. شراها لي بابا كي كنت نقرا في ال CEM ولا في ال lycée، جاب لي ربي في ال CEM. هذه كي شراها هذاك الوقت كانت تجيني كبيرة بزاف، شكاره شكاره راني لبستها، راه ما لبستهاش وخبيتها، وهذا وين راهي تجي قدي. ما زلت نحبها وما زالت تعجبني بزاف. حاجة قد ما تكون simple jamais ما démoda jamais. même هذه دافيه بالبزاف. وشنو problème لي فيها؟ الغبار تاع الدنيا كامل كامل ترفدو. هذا السروال تاعها ثاني. كي جبت la valise واش صرا؟ ها وليك دوك تشوفوا واش صرا. كيما شفتوا كنت مشبحتهم كامل بهذيك الحاشية اللي جاية في البوردو. ومن بعد كي جبتها هذه كانت التحتانيه كامل، هذيك الحاشية طلقت كامل عليها. دوك نسيي ندير لها l'eau de javel ولا نسيي نشوف لها كاش حل. اللي عندها كاش astuce تمدها لي في les commentaires تعيشوا. من نفس البوتيك هذاك اللي يبيع 1000 دينار جبت عليه هاد ال sweat هذا ودرت له هاد ال fuseau من عند Shein. توالمو ولاو يبانو جاو كيف كيف. دائما هكا يكون داك le وحدو جيبي له fuseau لي والمو خلاص راكي درتي بيجاما. ولا حاجة شريتها من Shein نخلي لكم ان شاء الله la photo تاعها ان شاء الله ما ننساش. انا هاد العقاش هذا ما نحبوش، ما كنتش نحبو، mais في هاد ال sweat هذا عجبني بالبزاف، عجبتني بزاف. قماشها خشين بزاف، هذه تدفي بزاف بزاف. bon ماشي خشين خشين، ما عبيش كيفاش جاي l'essentiel يدفي يدفي بزاف. هو جاي رطاب وراكم شفتوا les détails كامل اللي فيه. على بالي كامل تحبوا les couleurs pastel، هاد la couleur بزاف بزاف شابه. ensuite عندنا هاد البيجاما. هاد البيجاما كي خرجت دارت حاله، كانت تدور partout في الفيسبوك في الانستغرام، حتى طف لقيتها في قليعه. انا ما جبتش هذيك تاع الترك اللي دير 340 الف، هذيك صح la qualité تاعها بزاف بزاف شابه، mais غاطني نشري بيجاما تاع 340 وهي مانيش حنلبسها بزاف، باش نلبسها غير في la chambre. هاد la qualité الثاني ترفد بزاف الغبار. انا جبت هذه تاع la Chine اللي دير 150 الف normalement. C'est vrai la qualité ماشي كيف كيف كامل، mais معليش حنينه ومليحه، انا عجبتني. هاوليك الشورت تاعها يجي l'avant simple و l'arrière في هذيك 100 وهذيك. هاوليك parce que حنسكن مع جوسيا نروح نلبسو غير في la chambre، c'est pas la peine نجيب وحده qualité تاعها اللي تكون vraiment شابه. ومن Shein ثاني جبت هاد التحفة، ديروا عليا كلش تحفة، كلش هايل، كلش bon تبقى مسالة اذواق، كل وحده واش يعجبها. J'espère يعجبوكم وتدو من عندي des idées. الحاجة اللي ننصحكم بها نعودوا بزاف les couleurs، دو بزاف les couleurs. Bon هذاك شريته من Shein عجبني بزاف، surtout هذوك les détails اللي في اليدين. ومن بعد كي وصلني ال qualité تاع القماش تاعو هايلة هايلة بزاف بزاف، la qualité تاعو top. نخلي لكم les photos تاعو هنايا باش تشوفوه خير. ومن Shein ثاني كنت جبت له fuseau. Voilà هاوليك ال fuseau في ال noir. هاد ال fuseau بزاف شباب، يجي taille haute، la qualité تاعو مليحة، هو ماشي coton جاي شوية هكا فيه bon polyester، جاي genre nylon. Voilà alors يساعدونا في الشتا. Ensuite جبت هاد البيجامه هذه خفيفة، هذه راح نخليها للشغل. شريتها 80,000 من ميسوني، 80,000. قماشها شباب هايل، ماشي تاع البخي تاعها، نخليها للشغل ان شاء الله. حبيت نلبسها هكاك نلبسها parce que ماهيش زعما اللي ماشي شابه، même هي شابه و simple. Mais وشنو جبت la taille جبت la taille بزاف كبيرة، جبتها XXL بلا ما نفيق، الفتو برك. او بيجاما 80,000 و qualité تاعها شابه، اسمر رفدي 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 وبرك. هيا جبت XXL. Aussi كاين هاد السراول، هاد السراول بزاف هايلين، مليح تدو منهم، ماشي غاليين. Normalement هما ما بين 50,000 و 80,000. هادو زيدوا لهم bustier ولا تريكو، راكم درتو l'affaire. من هاد البوتيك تاع 100,000 ثاني جبت هاد ال liquette في ال camel، نموت على هاد la couleur. Bon مشيتاش باش نلبسها برا parce que نلبس غير des robes يكونوا طوال ولا حجابات طوال. Mais نلبسها في الدار comme une robe عادي، تجي قماشها خفيف بزاف، شابه مليحة وبارده. اذا كتب ربي وكنت enceinte، اذا كتب لك ربي انتيا تاني وتكوني enceinte ان شاء الله يا ربي، ربي ما يحرم اي وحده من هذه النعمة. اللي عندها ربي يشد لها ان شاء الله، واللي ما عندهاش ربي يعمر لها حجرها يا ربي. كي تكوني enceinte ان شاء الله تلبسيها بزاف شابه، manches قماشها خفيف وبارد بزاف confortable. وهاد البيجاما هذه ال cute جابتها لي مرت خالي، هذه demi-saison، تقدري تلبسيها خريف ولا ربيع. Bon شوفوا هاد العفسة تاع العينين شحال la qualité تاعها شابه par rapport لهذيك اللي وريتها لكم في الفيديو تاع البيجامات تاع الصيف. هاد البيجاما هايلة، ال qualité تاعها بزاف بزاف شابه. حبيباتي هنا نحبسوا la vidéo parce que اذا كملتها راح تجيني plus que 25 minutes، parce que خلطت بزاف تاع demi-saison مع تاع الشتا. Alors نخلي لكم هذوك البيجامات الشابين ال cute كامل في deuxième partie ان شاء الله. خلوا لي les commentaires please، دعموني ب les j'aime، و s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، بارطاجيو ال maximum مع صاحبتك، ta cousine، في الانستغرام، في الفيسبوك. اذا عجبتكم la chaîne ادعموني باش تثبت القناة تاعي ان شاء الله. هذا مكان، ونتلاقاو في la prochaine vidéo ان شاء الله. حبكم بزاف، سلام.